السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. اللهم لا علمنا إلا ما علمتنا ولا فهمنا إلا ما فهمتنا فأنت الجواد الكريم. نستهل الدرس إن شاء الله بقول الحق سبحانه وتعالى: وقل ربي زدني علما، وبقول المصطفى: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. اللهم اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقه بها قولي. الشباب، اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ال nouvelle technologie، يعني غادي نشوفوا شويه، غادي ندخلوا شي حاجة اللي جديدة اليوم، شي حاجة يقولوا ليها سميتها ال EtherChannel topology او لا EtherChannel technology. Après هادشي، هنا قبل ما ننسى على ان اي les cours ديالنا غتلقاهم في ال page ديالكم. دائما تنقولها وغادي نقولها وغادي نبقى نقولها، لان this is page, it's beautiful page, okay؟ pourquoi؟ parce que الناس اللي خدامين فيها خدامين ديال la gestion، الدراري الله يجازيهم بخير، خدام، كلشي خدام، okay. نسال الله سبحانه وتعالى ان يوفقهم لكل خير. Des questions طوال وبغيتي انك غادي يبقى كيف ما نقولوا غادي تبقى تسولني ونجاوبك، تسولني ونجاوبك، ما ها هو ال Gmail ديالي، mais تنتريتي toutes les questions في ال week-end، ما تنكونيكطاش rarement. الا كنت بغيت نابلوادي شي، يعني كنت بغيت نلوح شي فيديو في اليوتيوب ما تلاقيتش مع الاخوان بغيت نلوحو انا بنفسي، غتلقاني مكونيكتي، mais يعني rarement تلقاني مكونيكتي في وسط السيمانه. Le cours مقدم من طرف ابو انيس EtherChannel. انا كنت درت le cours ديال ال switch الاول وتبعتو ال cours الثاني ديال ال STP، ودرت فيه ال STP ودرت فيه ال RSTP ودرت ال lab ديال ال STP ودرت ال lab ديال ال RSTP. غيجي واحد فيكم يقول لي شناك انت ما غاديش مع ال plan اللي تيمشيو بين الناس الاخرين واللي الناس عاطيها لينا Cisco، شناك ما غاديش معاه. انا نقول لكم علاش، نخلي هادشي كامل. شوف، انا في الاول شنو درت؟ مشيت لل switch وقريت على ال switch شنو تيدير، ياك؟ اول حاجة ال switch قريتو شنو تيعرف، شنو تيدير الى غير ذلك. من قريت اصلا ال switch شنو يدير، دخلت لل switch، دخلت ليه هنا وقلبت على ال switch شنو يعني les technologies، اي حاجة فيه par défaut. اللي لقينا حاجة par défaut، لقينا ال STP وشي حاجة اللي جديدة سميتها ال RSTP، okay؟ RSTP. تقول لي والناس الاخرين تيديروا les VLAN، تيديروا ال VTP، تيديروا les VLAN، تيديروا ال VTP، عاد تيدوزوا لل EtherChannel. انا لا، بغيت حاجة ديالي بوحدي، نفرد بها بوحدي، وغادي تكون عندها واحد الاكل، غادي تكون عندها واحد l'importance مزيان، mais غادي يفهموا الشباب الا تبعوا ال plan ديالي، غادي يفهموا علاش. بغيت نشوف ال switch، بغيت نشوف اي حاجة physiquement تريتيها واللي نستافد من حاجة physiquement، يعني l'administrateur ما يتدخلش فيها. غيدخل فيها l'administrateur ولكن ماشي بالحده ديال مثلا ال VLAN وال VTP، ماشي بالحده غيدخل هنا وما يدخلش هنا. هذا تيبقاو des حوايج، الحوايج اللي كاينين في ال switch، يعني physiquement نستافدوا من الحوايج اللي physiquement. اما شي حاجة logiquement، هادو تيتسموا des choses logiquement، خليتهم هما الاخرين. يعني انا تريتيت الحوايج اللي physiquement وغادي نكملوا ان شاء الله كاملين، عاد ندوز الحوايج logiquement. Après هاد ال cours ديال ال EtherChannel غادي ندوز directement les VLAN. Après les VLAN غادي نتريتيو les choses كاملين ديال les VLAN وعاد نشوفوا ال VTP، okay؟ هادشي اللي بغيت نقولو قبل ما نبدا ال cours ديالي. ال EtherChannel، و je suis sûr et certain تيقريوكم غير في ال layer 3، layer 2. Question، proposer على ال formateur ديالك وقول ليه عافاك واش ال EtherChannel يمكن ليا نابليكيها في ال layer 3؟ Qu'est-ce que veut dire layer 3؟ يعني واش يمكن ليا نابليكيها في switch. في layer 3 or يمكن ليا ن appliquer في retour layer 3. واش كاينه ابو انيس؟ كاينه، mais بغيت نجربها في ال Packet Tracer ما خدماتش. قلت زعما كاين انه simulateur، مشيت لل GNS3 وبغيت نجربها ما خدماتش. من قلبت لقيت على انها الايثر، يعني ال EtherChannel، الا بغيت ت appliquer في ال layer 3، يعني في خاصك d'équipement vrai، يعني un vrai routeur، يعني équipement بصح. ايوا j'ai pas le besoin ان يعني ما كايناش la possibilité انك باش تجيب routeur. Après ان شاء الله الى تاح ليا الوقت نقلب على شي روتور او نقلب على شي switch layer 3، نقلب عليه يعني وندير فيه lab ونوريه لكم، mais دابا ما نقدرش نوعدكم. OK، EtherChannel ت traiter au niveau ديال layer 2 و layer 3. Je suis sûr et certain انهم يقول لكم كاينه غير في ال layer 2، layer 3 ان شاء الله لا سمعتو منهم. OK، نمشيو ال EtherChannel. سميت هاد ال EtherChannel بعدا كاين سميتها اصلا سميتها. غادي نجي لهنا، شوفوا معايا هنا. شوفوا معايا مزيان. OK، هنا شحال عندي من lien؟ عندي 3. نتسناو نشوف شكون اللي يرجع ال bridged route، شكون اللي عنده designated forward، شكون عنده forward designated route، او لا route forward، او لا designated forward. نخليو les ports، نشوف شكون اللي ال bridged route ونشوف شكون اللي غادي يشعل لينا les ports، وغادي نوريكم شنو هي l'importance او le rôle ديال ال EtherChannel، يعني هنا وعندوزو لي théoriquement وعاد نرجعو pratiquement appliquer هادشي كامل. OK، ها بدا يشعلو بدا يشعلو بدا يشعلو بدا يشعلو. OK، ها يعني هذا هو bridged route. علاش؟ لانه شعلو كاملين. OK، هذا non bridged route. تيقول لك شوف هذا bridged route مزيان، انا في الشركه عندي ديالي ها هي. نجيب mon couleur اللي زيد علينا. OK، تيقول لك شوف نصغر هادشي نصغر هادشي نصغر هادشي مزيان. تيقول لك هنا انا في هاد الشركه ديالي مزيان، في هاد الشركه ديالي عندي بزاف ديال ال switch، عندي بزاف ديال ال switch. تيقول لك هنا هادو كاملين designated forward designated forward designated forward، ما عنديش اشكال، ولكن هنا designated forward قدام واحد bloc قدام واحد bloc. يعني هنا الا مصيفط مثلا نشرح لكم هذاك الشيء en marche. OK، مثلا عندي انا هنا وعندي هذا مزيان. تيقول لك مثلا هذا الا بغى ي communiquer مثلا مع شي واحد اخر، مثلا هذا ها هو بغى ي communiquer مع هذا، تيقول لك الا بغى يمشي عنده un seul، يعني عنده يعني route وحده، ماشي route وحده، يعني بحال نقولوا segment واحد اللي يمشي من designated. فين هو؟ الفوقاني هو اللي بالخضر بالخضر، اما اللي بالاحمر بالاحمر ما يمشيش منه، غيمشي بالخضر بالخضر. OK، تيجي عندي مول الشركه تيقول لي وبصح راك قلبت مزيان، قلبتي على bridged route وصايبتي لي كلشي مزيان، هذه notion ديال sécurité، ولكن عافاك انا راه بغيت نخدم هاد les segments كاملين يخدموا ليا. كيفاش يخدم ليا les segments كاملين؟ اييه، واش كاينه شي عافاك الله يجازيك بخير الا كان شي méthode باش يخدموا ليا كاملين ويبقى خدام لي ال STP او ال RSTP، يبقى خدام وهادو كاملين يصيفطوا، يعني كاملين نستقبل منهم وكاملين نصيفط منهم. تنقول ليه كاينه واحد الحاجه، تيقول لي سميتها عافاك، تنقول ليه كاينه واحد الحاجه، تنقول له EtherChannel، تيقول لي سميتها ال EtherChannel، تنقول ليه ال EtherChannel تنقول ليه ال EtherChannel تنقول ليه تنلعبوا شويه على ال STP. تيقول لي كيفاش نلعبوا شويه على ال STP؟ تنقول ليه ال STP هنا شحال عنده من يعني lien physique. تيقول لي 3، تنقول لي انا غادي نلعب شوية على ال STP او ال RSTP، يولي يشوف لي هاد les liens 3 كاملين، يولي يشوفهم lien واحد. Logiquement lien واحد، اما physiquement 3 ديال les liens. تيقول لي يعني هادي مزيان، OK مزيان. هادشي يعني شحال فيه؟ واش غادي يخدموا فيه شي بروتوكولات؟ تيخدموا فيه 3 ديال les protocoles، وما تسمعوش من les formateurs، يعني الكلمة ديال بروتوكول ما تسمعوش منهم. تيقول EtherChannel كذا كذا، ما تسمعوش منه كلمة بروتوكول. كاين عندنا 3 protocoles، كاين عندنا غادي نشوفهم ان شاء الله après. قبل ما ندوزو هادشي، هذه كانت غير for just introduction. هنا غادي نرجعوا للسبوره ديالنا وغنتريتيو اي حاجه. OK، les avantages، قال لك logical WAN interface، يعني تولي عندي logical، يعني logical. هادشي واخا كاتبو ب l'anglais، pardon الشباب، mais غادي نشرح بالدارجه، ما تخافوش. Logical WAN interface يعني les interfaces كاملين اللي خدام بهم غادي يوليو يبانوا لل switch one logical interface او logical WAN interface. OK، قال لك load balancing. Qu'est-ce que veut dire load balancing؟ Load balancing، عندي switch هنا وخارج منه interface من هنا و interface من هنا و interface من هنا. تيقول لك الا كنتي انت، pardon، الا كنتي انت عندك مثلا هنا كانت مثلا designated، هنا designated، مثلا هنا كانت bloquée وهنا bloquée وهنا اللي forward designated او ال DF. OK الشباب اللي ما تيعرفنيش، اللي ما فاهمنيش designated ملي تيجيب هاد السيد هادشي، يرجع les cours اللي سبقوا، راه غيلقى فيهم ديال ال switch ديال ال STP وال RSTP، غادي يعرفني علاش نهضر وغادي يكمل معنا. OK، ال load balancing شنو تيقول؟ تيقول لك الا بغيت نصيفط مثلا غيولي نصيفط غير من هنا، ياك؟ ال EtherChannel تقول لي شوف غتولي تصيفط من هادو كاملين، mais le trafic ديالك غادي يولي الى divisé، غادي يتقسم عليهم كاملين، يعني شوية غيمشي منا وشوية غادي يمشي منا وشوية غادي يمشي منا. هذه هي ال load balancing، يعني le trafic ديالي الى divise. يعني مثلا الا كان عندي انا هنا 100 ميجا و100 ميجا و100 ميجا، غادي نولي نصيفط ب 300 100 ميجا غادي نولي نصيفط بها. OK، علاش؟ لاني درت ال EtherChannel. قال لك ال EtherChannel كاين فيها شي حاجة اللي سميتها one logical interface، شوف هادشي واش one logical interface، وكاين فيها شي حاجة سميتها load balancing وانا شرحتها. وقال لك use in routers، يعني use in router for routing، use in router for routing. نقدر هادي نخدمها في الراوتر، ولكن ما نديروش layer 2، غادي نديرو EtherChannel layer 3. OK، باش ال routing يولي عندي مزيان. علاش؟ شنو هادشي؟ الا كان عندي un routeur هنا، ياك، وعندي مثلا بزاف هنا ديال سميتو، وقلنا على انه غيولي لينا مثلا نشوف ما نشوفش هنا، نقولوا انا un switch في layer 3، un switch في layer 3 مزيان، وعنده هنا بزاف switch layer 3، il est possible باش ندير فيه ال routage، ياك؟ OK، il est possible. علاش؟ لانه il supporte IP، يعني ال IP غادي نشوفوا ال routage كيفاش يديروا. تيقول لك use in router for routing، يعني الا كان ال routage ديالي غادي يمشي 100 100 100 تيولي يمشي ليا ب 300. OK، تيسرع ليا le routage ديالي. قال لك using for trunk with switch، هذه حقا ما يفهموها الشباب، mais اللي كان شايف les VLAN غادي يفهمها كيفاش. تيقول لك switch هنا و switch هنا، تيقول لك هاد le lien entre switch switch تيتسمى lien trunk، ياك؟ Lien trunk مزيان، هذا lien trunk، mais ما ندخلش في التفاصيل ديال ال VLAN. الى غير هذا تتسمى lien trunk، OK؟ À retenir هادشي ان شاء الله ديال ال VLAN، نرجعوا ليه. Lien trunk تيقول لك نقدروا ال EtherChannel حتى هنا نصايبوها. هذا كامل الا كان عندي مثلا بزاف، كان عندي هنا ومثلا هنا، هذا كامل يولي one logical interface ونديرو ال EtherChannel، OK؟ مزيان. L'avantage الاخر، l'avantage الاخير، dernier avantage، قال لك using with server as well. Qu'est-ce que veut dire ça؟ مثلا عندي un switch هنا مغولية مع ال switch هنا، وهاد ال switch عنده مثلا هنا، وعندي un switch هنا، ويمشي ال switch هنا، وهذا مثلا مغولي مع deux switch، وهذا مغولي مع ال switch، مثلا هاد ال switch مغولي مع ال serveur، وانا كاين هنا comme un PC. قلنا هنا un switch هنا، غيبقى لي واحد la redondance topologique. Redondance topologique، من بعد شنو غيوقع؟ ال STP، وال STP غادي يشد ليا مثلا عندي lien اخر هنا و lien اخر هنا، يعني عندي deux liens وعندي هنا deux liens، يعني chaque switch عنده deux liens، OK؟ تيقول لك شوف، ال EtherChannel الا كان عندي un serveur وبغيت نمشي ليه بزاف ديال les redondances topologiques وبغيت نمشي فيه بزاف الطرق، يمكن لك كل واحد دير فيه EtherChannel هنا، EtherChannel هنا و EtherChannel، غيولي هذا كامل one logical interface، وهذا one logical interface، وهذا one logical interface، وهذا one logical interface، OK؟ يعني من بغيت نصيفط نصيفط منه، نصيفط منه، نصيفط منه، من بغيت نصيفط نصيفط، OK؟ ونلعب على les switch ديالي ويولي عندي le performance ديال le bandwidth او le bande passante، OK. ال EtherChannel كيف ما قلت لكم كاين فيها 3 des protocoles. كاين فيها بروتوكول تيتسمى on. Qu'est-ce que veut dire protocole on؟ Protocole on، switch هنا وفيه مغولية مع switch هنا، مثلا هذا block وهذا block وهذا block، هذا اللي تيدوز ليا، OK؟ هذا اللي تيدوز ليا on. تمشي ن appliquer واحد la commande تسميوها EtherChannel on، وتيولي ليا هذا نستافد غير من le bande passant، le bande passante. واش يمكن لي ندوز trafic هنا؟ ما يمكنش لي ندوز trafic. علاش؟ لان هذه غير on، تنسميو غير on، ما يمكنش ليا دوز شي trafic، يعني بغيت ن pinguer ولا شي حاجه ما يمكنش دوزو ليا. علاش؟ لانني هذه غير on. تتقول لك le on، l'objectif ديالها انني كيفاش نقول لكم، نستافد من la bande passante ديالو صافي. مثلا كان كل واحد 100 100 100 تولي 300، OK؟ وهذا الشيء غنشوفو ان شاء الله. كاين ما يسمى بال PAgP، اللي هو ال port aggregations او ال aggregation protocol، ال port aggregation protocol، ال PAgP، وهذه ديال Cisco، يعني تلقاوها غير في les switch ديال Cisco، في switch اخرين لا. قال لك هاد ال PAgP عنده des types. قالك ال type الاول desirable وقدامو ال type auto. قال لك شوف، الا شديتي في switch حطيتي فيه desirable، switch الاخر حط فيه auto، او لا حط فيه desirable. Desirable مع desirable تخدم ليا ال EtherChannel. انا ندير واحد الجدول هنا. هنا مثلا auto، وهنا desirable، هنا desirable، وهنا auto. قال لك الا كان هنا desirable مع desirable. غادي يخدم EtherChannel. الا كان désirable مع auto غادي يخدم EtherChannel. قالك الا كان auto مع auto ما غاديش يخدم EtherChannel. الا كان auto مع désirable غادي يخدم EtherChannel. OK، يعني ديما switch الا حطيت فيه désirable، الاخر نديرو désirable او لا نخليه auto وغادي يخدم مزيان. البروتوكول الثاني، الثالث pardon، اللي هو LACP، اللي هو Link Aggregation Control Protocol، هو ديال I3E، يعني يخدم في اي switch، وهو عنده تا هو deux types، ال type الاول actif والاخر passif. وندير لكم ال schéma حتى هي. الا كان هنا actif والاخر passif، وكان هنا actif والاخر passif. قال لك actif مع actif EtherChannel خدام، actif مع passif EtherChannel خدام، passif مع actif EtherChannel خدام، passif مع passif EtherChannel no functions، ما خدامش. OK، هذه كانت فكرة ديال ال EtherChannel، يعني théoriquement وكيفاش يخدم. Alors دابا غادي نشوفوها pratiquement، غنديرو configuration ديالها، نمشيو ان شاء الله. OK، غادي نمشيو. انا محضر يعني ثلاثة ديال les labs. ال lab الاول غادي نخدمو ب protocole on، وغادي نشوف نحط لكم les commandes اللي غادي نخدمو بهم، وال lab الثاني اللي هو ال PAgP، وال lab الثالث اللي هو LCP، ولا خدم هي LACP غادي نختم ان شاء الله. OK، نكملوا الشباب، نمشيو ندخلوا لهنا هاد switch enable conf t. شحال عندي من interface بغيت ندخلها في سميتو؟ كاين عندي 0 1 0 2 0 3. كيف ما قلت لكم بغينا appliquer على مجموعة ديال les interfaces، بغينا appliquer عليهم. شوفوا دابا هنا احمر احمر ياك، الوقت اللي غادي ن appliquer la commande ديال سميتو غادي يولي لي كلشي خضر، يعني ال EtherChannel خدامه، وغادي نوريكم انا كيفاش خدامه. تنمشي نديرو interface range، بغيت ن appliquer ها من F 0/1 minus 3، يعني 0 1 0 2 0 3. تندخل l'interface، نديرو channel group، وتنديرو واحد le numéro، تنعطيوها un numéro. مثلا نشوفو شحال قال لك channel group، عندك من 1 حتى 6، نعطيوها 1. OK، وغادي من بعد تنديرو لها mode on، le mode ديال ال EtherChannel خليه on، ها هو غيطفى وغادي يشعلو دابا. OK، نمشيو ن copier لكم la commande، تنمشيو تنديرو interface range، تناخدو ال range ديالنا copie، من بعد تنديرو channel group mode on copie، OK. الاخر تا هو تنديرو فيه نفس العملية، mais غتلاحظوا كلشي غادي يخدم، ما تبقاش هي اللعبة ديال spanning tree. Conf t interface range، غنزرب شوية لانه بان المعنى. F 01 F 01 minus 3، وغادي ندير ليه channel group 1 mode on، وغادي يطفاو كاملين وغادي يشعلوا، بلاتي غادي يطفاو كاملين وغادي يشعلوا. وغادي ندخل لل switch وغادي نشوف واش بصح تيشوفهم غير interface وحده. نخليو تيطفى ويشعل ونشوف واش و le bande passante واش تزاد ولا ما تزادش. OK، خليو بلاتي هنا نمشيو لعند هذا. انا باش خدامين ب spanning tree ياك، خدام بال STP ما خدامش بال RSTP، لان par défaut STP. Show STP. Show spanning tree protocol. Show spanning tree protocol. شوفوا مزيان، انا شحال عندي من interface هنا بجوج نخدم مزيان. شحال عندي من interface هنا؟ عندي 0 1 0 2 0 3. مزيان، نمشيو نشوف بعدا كاين شنو قال لك هذا. قال لك هذا بعدا كاين le port. شنو قلنا؟ قلنا كاينين عندي ثلاثة ديال les interfaces، ثلاثة ديال les interfaces ردهم ليا interface وسماها pool 1، وهي ال root، لان علاش سميتها ال root هنا؟ حيت ماشي هو bridge، ال bridge ديال ال root. وقال لك forwarding، وقال لك ال cost صغار ولا 8، ال cost ولا 8 من بعد ما كان 19 ولا 8، دليل على انه le bande passante نقصات. Je suis sûr certain في الكنانش اللي عاطينكم او اللي تنقراو فيهم ما غتلقاوش هاد la vérification. ما نديرش show spanning tree وتعرف على انه كاين، ما كايناش. ومن بعد ما بلاتي واحد الحاجة، انا ندخل هنا، بغيت ندخل هنا نبين لكم واحد الحاجة عاد نرجع. Enable show spanning tree protocol، spanning tree protocol. شوف هنا مثلا هنا شنو ال type، شنو كاين؟ Point to point، point to point، point to point. OK، هنا تيقول لك هنا في اين switch كنت خدام عليه، كنت خدام على هاد ال switch. شنو قال لك هنا؟ Type share، يعني مبارطاجي. OK، مبارطاجي مع بزاف ديال اللي سميتو ديال les interfaces share. OK، ال priority ديال ال interface ديال les interfaces تزادت ولات 25 هي الكبيرة. OK، نمشيو ندخلو لهنا. قبل ما ندير واحد الحاجة اجيو هنا. And show spanning tree، show spanning tree. تا هو قال لك pool وقال لك هو this bridge is the root، وقال لك هو عنده role، يعني le role ديال سميتو هو designated ديال ال interface، و status يعني forward، وال cost 8. Pourquoi 8؟ لانني خدمت ال EtherChannel، وال EtherChannel قلنا لكم all these interface، يعني تتولي عندي one interface logical. OK هنا ال priority 32 68، priority 69 ديال سميتو كذا كذا شي حاجة. OK، هنا ما حتى ما تزادش. OK، هذا ما يتسمى بال EtherChannel، يعني ال protocol on، يعني غير خدام ليا، واش يدوز شي trafic او غير ما كاين يدوز لك لا trafic لا جوج ترافيكات، يعني غير on، يعني كاملين تيسمح على انهم هادو كاملين يوليو خدامين. الا بغيت ندير واحد le ping من هنا لهنا ما يخدمش. OK الشباب، قال لك من بعد من تدير هادشي كامل شنو قلنا حنا؟ قلنا على ان هادو كاملين logical ولا يبانوا لي ياك logical. قال لك ودي الا كان switch مع ال switch، قلت لكم قبيلة شنو تيكون la communication ما بيناتهم، تكون trunk ياك. تيقول لك دابا هذا من تدير تدخل لل switch وكيفاش ترجع هذيك l'interface انها trunk، تدخل l'interface تدير interface، تدير conf t وتدير interface وتدير ليه port. Port channel وتعطي لي le numéro اللي عطيتيها. Je pense عطيتها 1، ياك؟ قالك من تعطيها 1 تدير ليها switchport mode trunk، غادي يطفى وغادي يشعلو. OK، هذه la commande هي في الحقيقة ما خاصش نديرها دابا. Parce que pourquoi؟ Parce que اني ما شرحتش les VLAN، mais غير شدوها، يعني غير شدوها الاخوان اللي ما فهموا، اللي ما فاهمينش، ما فهموش دابا le rôle ديالها. الوقت اللي نشرح ال VLAN غادي نرجع، الوقت اللي غادي نشرح les VLAN غادي نرجع لل EtherChannel وغادي نوريكم le rôle ديال هادي. OK، نمشيو لدابا البروتوكول البي ار جي بي. البي ار جي بي تندخل هنا les interfaces كاملين، enable conf t interface range F0 espace، يعني 01 espace minus 3. OK، وتنقول channel group. OK، channel. هنا دابا بغيت نخدم البروتوكول، بغيت نخدم بالبروتوكول. هنا تنقول ليه بروتوكول. انا شحال قلنا كاين بروتوكول؟ كاين 3 on، راه وريتكم كيفاش نخدمو. دابا بغينا نخدمو protocole. Protocole شحال كاين بروتوكول؟ كاين عندي LISP وكاينه ال P، كاينه ال P وال AGP. OK، غادي نبداو بال PAgP. تن spécifier ال protocole هو الاول، عاد من بعد تندير channel tiret group. تنشوف هنا شحال le numéro، قال لك le numéro تا هو من 1 حتى 6. OK، نعطيه 1. OK، انا عطيتو 1. من بعد mode شنو بغيناه؟ Desirable. نمشيو للاخر نديرو ليه نفس la configuration. هنا conf t interface range F01 espace minus 3، تنديرو ليه channel tiret protocol. ما ينفعش هنا بروتوكول درتي ليه ال P، ال P والاخر دير ليه L، بجوج خاصك دير سميتو. من بعد تدير ليه channel tiret group 1 mode. هنا mode نخليه مثلا désirable، نشوف واش دوز la communication ولا لا. Désirable يعني désirable désirable. OK، désirable désirable، ونتسناو على انهم شي شنو غيدير لينا. يعني هما l'état، هما بغا تتغير l'état ديالهم، غادي نشوفهم انهم خاصهم كاملين يوليو شاعلين. ها هما هادو خدموا. OK، حيت هو الاول اللي كتخدمتو، ونتسناو هادو، نتسناو هادو. OK، يلا يلا، OK يلا، OK. او واحد الوسطاني بعدا كاين بدا يدير بالخضر، ها هو، ها هما. OK، ها هما طلعوا كاملين. يعني هنا انا خدمت انا بروتوكول، خدمت protocole ال PAgP. PAgP يعني تت spécifier le protocole وعاد تخدم به، وتيقول لك كلشي ولا عندي one logical interface. كيفاش غنعرف واش عندي one logical interface؟ غادي نمشي وندير لي end، وندير لي show spanning tree. شنو قال لك؟ قال لك عندك واحد le pool 1 designated، ال role ديالها status، قال لك forward، وال cost ديالها 8، وقال لك chair. مادام انها chair وخدمات ليا بال 8، يعني la bande passante ديالها تزادش، يعني ولات load balancing، يعني تفرقات الواحد. الا كانت بليش واحد الحاجه، ندير لها نشوف واحد la commande، نقول show interface show interface، باش نقول ليها PO. شنو غيعطيني؟ ما عمري جربت هادي في حياتي كاع. PO ما كايناش هادي كاع. نقول show interface، show interface. نشوف هنا شنو يعطينا هنا. show interface switchport ال VLAN trunk ethernet gigabit. هنا مثلا نقول ليه switchport هي، ومن بعد نقول ليه PO 1. ما خداماش. بغيت نشوف هذيك، نقول ليه PO 1، ياك؟ PO 1. Non، ما عطاش ليا. بغيت نشوف انا زعما كاين les informations على هادي ال PO 1، mais ما عطاش ليا. نصحاب la commande كاين، هاد la commande غير بغيت نختارها من راسي وصافي، نصحابها كاينه. essayer صافي. الوقت اللي تخدم في ال Packet Tracer بزاف، شي commande ان ما تكونش كاع طايحك على البال، mais تبقى تقلب تقلب تلقاها كاينه. OK، هذا هي الفكرة ديال البروتوكول الثاني اللي هو ال PAgP. بقينا الفكرة ديال البروتوكول الثاني. les commandes اللي خدمناهم هنا غادي نحطهم لكم هنا. تندخلو تنديرو يعني interface ال range، تناخذو تنديرو ال range copy، من بعد ما تنديرو ال range نحطهم لكم هنا، من بعد ما تنديرو ال range تنمشيو تنديرو channel، يعني البروتوكول تنخدمو الى بروتوكول خدامين به. ها هو ال protocole، copy. من بعد ما تنقولوا البروتوكول تنمشيو تنقولوا ليها channel group mode disable، copy. OK، هذا هما les commandes ديال هذا. OK، نمشيو ندخلو نشوفو les commandes اللي غادي نطبقهم هنا. تنمشيو لهنا، نفس les commandes، نفس les commandes، نفس les commandes. Enable conf t interface range F01 space -3، تنقول لها channel protocol. تيقول لك اين بروتوكول بغيت تخدم به، يقول لي LSP. OK، من بعد channel group تيقول لك شحال بغيتي، قول لي مثلا من بعد قول ليه mode، بغيت ال mode شنو كاين؟ كاين فيه passive وكاين فيه active. Active وغادي نخليو هادي نخليوها passive ونشوفوا واش غيطلع ولا ما غاديش يطلع. حيت قبيلة قلت لكم الا كانت وحده passive وحده active تطلع، غادي نخليها passive. Conf t interface range F01 espace -3 channel tiret protocol LSP channel tiret pardon tiret group 1 mode passive. غادي نشوف واش غيطلع ولا ما غاديش يطلع. On ici on verra ici. شوف انا واش غيطلع، mais الا طلع هنا غيكون هذاك هو، يعني غادي يكون هو، يعني الا خدم هذا داكشي اللي بغينا، اما غادي يطفاو وغادي يشعلو. اما change to up. غادي نخدمو دابا and show spanning tree. ها هما خداها. مادام على انه خدا هادشي، خدا ندخل ندير show spanning tree ولقى على انه les interfaces ديالي كاملين رجعهم interface وحده، نعرف على ان هاكشي اللي عندي خدام 100%. OK ها هو خدم، هذا خدم هنا وهذا خدم هنا. OK تنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكون ال EtherChannel الفكرة ديالها واضحة. ندير واحد résumé. قلنا ال EtherChannel خدامه على layer 3 و layer 3 و layer 2، وقلنا ال EtherChannel les commandes. Attendez، غادي نتريتي معكم les commandes. كما قلت لكم قبيلة ال EtherChannel خدامه على يعني ال layer 3. تنمشي les commandes غادي نكتبهم بغيت سميتو. تنمشيو l'interface، اين interface كيف ما بغينا تنمشيو l'interface، نديرو ليها interface، يعني interface ديال الروتور، وتنديرو ليها port-channel، port-channel، تعطيها numéro مثلا 1. تمشي للروتور، حيت هادشي انا ما عنديش روتور يعني physique باش نصايبها لكم. ان شاء الله الا قلبت على شي روتور من عند الاصدقاء ولا شي switch، يعني switch تي دير فيه la configuration، غادي نديرها معكم. ما لقيتهاش الغالب الله. OK تنديروا l'interface. من بعد ما تنديروا interface port channel 1، تدخل تتولي عندك بحال هكا، تدير if تتولي عندك بحال هكذا. تدخل l'interface، هي تدخلك هاد l'interface هادي تدخلك ليها. من بعد تدير ليها IP address، تعطيها adresse مثلا 192.168.1.1، ال masque ديالها 0. ومن بعد تدير ليها، من بعد تتمشي تدير interface range، تتاخذ range، تاخذ les interfaces physiquement اللي عندك كاملين، les interfaces physiquement اللي عندك كاملين تديرهم دير الروتور، مثلا من F fast، مثلا من F 0/0 حتى ل 2، وتدخل وتتابليكي عليهم، تدير ليها channel، تتابليكي فيك les interfaces، تدير ليها channel group، channel group، تدير ليها 1. هذه اللي عطيتها الاولى. كيفاش القضية ديالها؟ شنو تدير؟ تشد une interface virtuelle اللي هي interface port channel، تعطيها adresse IP، تدخل les interfaces physiquement اللي عندك انت وتقول لهم نتوما راكم تابعين لواحد l'interface اللي هي channel group 1. هذه هي la configuration. Configuration ديال EtherChannel، ال EtherChannel layer 3. OK هذه هي la configuration ديالها، configuration ديال سميتو، هذه هي la configuration ديالها. OK نمشي نشوفو هنا الا كان خدم هادو. OK ها هما خدمو كاملين. نمشيو ندخلو هنا، درت لي هذا la commande، mais هنا غادي نمشي نشوف ندير لي and show spanning tree، حتى هو قال لك OK كلشي خدام. هذه كانت الفكرة ديال ال EtherChannel، وكيف ما قلت لكم على ان ال EtherChannel، كيف ما قلت لكم على ان ال EtherChannel كاين فيها des 3 des protocoles ON وال PAgP وال LACP، وال PAgP ديال Cisco وال LACP ديال الايثر وال PAgP عنده deux modes desirable auto. قلت لكم الا كانت auto مع auto ما يمكنش يخدم، يعني les possibilités الاخرين كاملين يخدموا الا auto مع auto. وقلت لكم على LACP عندها deux modes actif passif، قلت لك الا كان passif مع passif ما يمكنش يخدم، يعني les modes الاخرين كاملين يخدموا passif actif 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 يخدموا كاملين. وقلنا على ان Pardon, قلنا على ان l'avantage ديال ال EtherChannel logical one interface، وقلنا ال load balancing، وشنو حنا سميت ال load balancing، وقلنا use in router for routing، يمكن لينا نديروه في الراوتر، وقال لك using for trunking with switching، يعني او pardon او with switch، وقلنا لك using with server as well، وشرحت كيفاش. وتنتمنى من الله سبحانه وتعالى على ان هذا ال cours يكون يسير على كل الشباب. واقول قولي هذا واستغفر الله رب العرش العظيم. وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو نسيان فمن نفسي ومن الشيطان. والسلام عليكم ورحمة الله.